احلى بانكيك هشه وطريه وطعمها تحفه. كل اللي جربها مني عجبته جدا. طريقتها بسيطه قوي ومكوناتها بسيطه، وكمان هعملها لكم بشكل جديد وحلو عشان نحطها لاولادنا في اللانش بوكس، وهقول لكم ازاي بقى تخزنوها وتعملوها بكل سهوله. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. في بولة هحط بيضة بدرجة حرارة الغرفة، عليها ربع كوباية من السكر ومعلقة صغيرة من الفانيليا. هقلبهم مع بعض كويس جدا، وبعد كده هضيف لهم نص كوباية من اللبن بدرجة حرارة الغرفة واقلب. اضيف معلقتين كبار من الزيت واقلب كويس. وفي بولة تانية بحط كوباية من الدقيق، عليها رشة من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. بعد ما اقلبهم مع بعض هحطهم بقى على الخليط اللي انا لسه عاملاه دلوقتي. وبعد اضافة الدقيق مش بقلب كتير خالص، يعني انا يا دوبك كده بقلب لحد ما الدقيق يختفي ويبقى القوام معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لو قلبتوا كتير البانكيك بتاعتكم مش هتطلع هشه ولا طريه ومش هتبقى حلوه خالص، فما تقلبوش كتير بعد اضافه الدقيق. هاخد مقدار معلقه صغيره وهبتدي ان انا اعمل بيه دايره كده، وعلى قد ما اقدر احاول اظبطها، ومقدار نص معلقه صغيره علشان اعمل الدايرتين التانيين. طبعا انا استخدمت المعالق المعياريه، بس انتوا طبعا تقدروا تستخدموا المعلقه العاديه اللي موجوده عندكم في البيت. اول ما تلاقوها عملت فقاعات كده من فوق بتقلبوها على طول الناحيه التانيه، والناحيه التانيه مش بتاخد ثواني وتلاقوها استوت على طول. وده شكلها الناحيه التانيه. انا طبعا مستخدمه طاسه مش بتلزق وده الاحسن، ولو ما عندكمش استخدموا طاسه عاديه بس دهنوها بحاجه بسيطه من الزيت. الطاسه بتكون سخنه بس النار متوسطه علشان ما تتحرقش منكم، وفي نفس الوقت تستوي من جوه كويس جدا. لما تطلعوها حطوها في طبق وفوق بعض عادي جدا، بس اهم حاجه تغطوها، يعني اوعوا تسيبوها مكشوفه علشان ما تنشفش منكم. وده شكلها. طبعا انا اخترت الشكل ده بمناسبه المدارس واكيد هيعجب الولاد. شايفين بقى شكلها حلو ازاي؟ هنزينها بابسط حاجه. هنجيب شوكولاته نحطها في كيس يستحمل الحراره، هننزل بقى على الشوكولاته دي بميه مغليه ونسيبهم كده شويه، نحركهم بس كده هتلاقوها ساحت معاكم بكل سهوله. هتقطعوا حته صغيره قوي من الكيس كده، وهتبتدوا بقى بكل سهولة تعملوا العين بالشوكولاتة البني، وبعد كده تعملوا دايرة كبيرة بالشوكولاتة البيضة وجواها دايرة صغيرة بالشوكولاتة البني، علشان يديكم شكل الدبدوب الحلو اللي انتوا شايفينه ده. المقدار ده رغم ان هو بسيط لكن بيعمل كمية كويسة، وطبعا تقدروا تضاعفوا المقادير. لو عايزين بقى تحتفظوا بيها كعجينة كده مش مستوية، هتحطوها في علبة محكمة الغلق في التلاجة لمدة 3 ايام. وقت ما تحبوا تسووها بتطلعوها وتسووا منها وترجعوها التلاجة تاني. وممكن تعملوا كمية منها كبيرة وتحطوها في الفريزر بعد ما تبرد خالص برضو في اكياس محكمة الغلق، وهتطلعوا منها الكمية اللي محتاجينها تسخنوها. هتبقى معاكم طازة برضو وحلوة جدا. وهي اصلا في العادي لو حطيناها في علبة محكمة الغلق في درجة حرارة المطبخ بتقعد 3 ايام طازة وكأنكم عاملينها دلوقتي حالا. مش قادرة اوصف لكم طعمها كان حلو ازاي. انتوا هتدعوا لي فعلا على الوصفة دي، كانت هشة وطرية وطعمها خطير. جربوها، انا واثقة جدا انكم هتحبوها.